عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي بخير وعلى خير. نتمنى يا ربي تكونوا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا واحد الاكله ديال السلمون. بغيت ان شاء الله نشاركها معكم. كي دايرين مع هذا البرد ومع هذا الريح وهذا الشيء اللي في المغرب؟ راه سمعنا الناس بزاف مرضين في المغرب. الله يشافي كل واحد. كتعرفوا الخريف دائما هكا، الخريف ديما كيجيب معاه بزاف الحاجات. اغلبيه الناس مساكن تيمرضوا في الخريف، اللي فيه الحساسيه، اللي فيه هذا الرواح، اي حاجه. الخريف معروف خاص واحد ديما يتكبط مزيان ولبسو مزيان ودائما تغلفوا مزيان باش ما تمرضوش. ايوا هادشي اللي غنقول لكم اخوتي. المهم انا دابا غنشارك معكم ان شاء الله هاد الاكله هادي ديال السلمون، وان شاء الله هانتوما معايا باش نشوفوا شنو غادي نديروا اليوم نبارطاجي معكم شنو غادي نطيبوا اليوم. المهم هذا عاد غنبدلو. هذا نغسلو بطبيعه الحال، غادي نغسلو شويه. هو راه ديجا نقي مغسول، يعني ماشي هانتوما. هنا كنبغي نحاولوا تعرفوا حنايا عزيز علينا الغسيل. وغادي نقطعوا دابا، نقطعوا طريفات صغيورين بسم الله، هكا طريفات صغيورين، حيت غادي نديروه في الفران. وهاد الطريقه راه كتجي زوينه البنات، بالنسبه للناس اللي كيعجبهم السلمون وداك الشيء، راه زوينه بزاف. كنصحكم انكم ديروه. راه قلت لكم انا ديما كوشيه، قبلوا عليا قبلوا عليا خوتي، خصكم راه هادشي اللي عطا الله هو هذا. المهم كنقطعوا السلمون ديالنا وكنعاود نديرو في نحيدو من هنايا. بطبيعه الحال غسلناه، غادي شاين نعاودو نغسلو حيت السلمون ما كيبغيش الماء بزاف، هو ما تيبغيش زعما تيبقى في الطيبه ديالو. ننصحكم هنا غير تشلوه هذا، لانه هو اصلا ما مصدقش بحال الحوت الاخر صراحه. يا اخوتي دابا ان شاء الله غادي نوجدوا هذه الاكله. راني درت البطاطا تسلق نص سلقه، غير نص سلقه. ديك البطاطا الصغيره ها هي غادي تغلي واحد الغليه، غير نص سلقه ماشي سميتو. وغادي دابا نوجد معاكم دابا هذا، سمحوا لي. غادي دابا ندير المليحه هنايا، وغادي ندير الزيت البلديه، ضروري الزيت البلديه والمليحه. وغادي ندير الروزمارين. الروزمارين البنات انا راه عندي يابس وعندي فريش. المهم راه ساهل. غادي نزيد غير شويه د الابزار، ماشي بزاف، غير شويه. شويه هانتوما، ماشي بزاف، راس المعلقه. ايوا وغادي ندير هاد راه والو فيه غير زويته والروزمارين ومليحه وشويه د الابزار. وكنبداو نديرو لهاد السلمون بحال هكا، بحال كنقادوه. والسلمون ما كيبغيش البنات العطريه بزاف، هذا هو السلمون ما كيبغيش قوه العطريه. ودا نقادو هاد الشيء. وغادي نرجع معاكم
دابا سلقت البطاطا صغيره، سلقتها نص سلقه، ماشي تسلقوها بزاف، غير شويه، حيت السلمون ما تياخذش بزاف الوقت، يعني تيطيب دغيا ما تياخذش بزاف، الا خدا تياخذ 20 دقيقه ولا، يعني ماشي بزاف. دونك انا باقا شاده، يعني ماشي غير ربع كاع، ماشي حتى نص ديال. المهم دابا درت البطاطا، غادي ندير البطاطا وغادي نقاد هاد السلمون ديالنا بطبيعة الحال. كنحاول البلايص اللي ما فيهمش بطاطا نحطو فيهم بطيطات باش يعني يطيب يجي مزيان. المهم هادي مطيشه بالعرشات ديالها تخليوها ماشي مشكله، تنحاولوا وهذه التويمه حتى هي بقشورها قطعتها هكا كنديروها مع السلمون. حنا هنا تقولوا لي اللاكس في السويد، السويد تيقولوا لي اللاكس، في المغرب تيقولوا لي سلمون. دونك هذا الروزمارين طري، كيجي البنات زوين، منقولش لكم كيجي صراحه لذيذ بزاف. نكتفيو بهاد سميتو. ودابا غادي ندخلو للفران باش يطيب. غادي نزيدو غير شويه د المليحه من الفوق هكا، صافي. وغادي ندخلو للفران. الفران ماشي مشكل على شحال من درجه ولا هذا، انا غادي نشعل عليه، غادي نشعل هنا الفوق والتحت، ماشي مشكل، نشعل عليه الفوق والتحت وماشي مشكل. واخا هذا انا بصراحه هاتي الفوق والتحت، هو الفوق والتحت. وغادي ندخلوها للفران. انا من طبيعه الحال كنغطيه لان باش يطيب مزيان، باش ياخذ حقه في الطياب، باش يتشم مزيان. وغادي ندير ليها هاتي من الفوق هكا، ونتلاقاو ان شاء الله ملي توجد لينا هاد الاكله. وغادي نبارطاجي معكم واحد الحاجه اخرى زوينه، هي انا كنديرها دائما، وفي هاد لابريود ديال البرد كنستعملها بزاف. وثيقوا بيا راه ملي كناخذوها على الريق والله ما تيجيني البرد، انا الحمد لله، يعني كيدوز عليا العام ما كيجينيش الرواح. ان شاء الله حتى هي غادي نبارطاجيها معكم. تنسالي دابا الماكله ان شاء الله ونبارطاجيها معكم. هذيك حتى هي زوينه بزاف، وغنصحكم انكم ديروها. وهانتوما معايا ان شاء الله نتلاقاو ملي غادي يوجد لنا الماكله ونوريكم الشكل النهائي ديالها. دابا المهم ها هو الماكله ديالنا وجدات اللي قلت لكم انا، يلاه خرجتها من الفران. دابا ان شاء الله غادي نبارطاجيها معكم. راه قلت لكم كيجي زوين وغادي يعجبكم بزاف بزاف بزاف. هذا بالنسبه للاكس، راه زعما صراحه هاد الطريقه هذه كتجي زوينه بزاف. دابا غادي نبدا نحطو لا الاخرى رقيقه هذيك. حتى انا هذا تنديروه بلا زيت بلا والو، يعني الادام ديالو صافي كيسخون. معليش هانتوما كيجي زوين صراحه.
بطبيعه الحال تسويمه. وهذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا نتوما، وبالصحه والراحه للجميع. كنتمنى الطبق اللي درت اليوم يعجبكم. وهانتوما كيفاش كيجي، راه كيجي زوين بزاف. هانتوما كيفاش كيجي السلمون، هانتوما شوفوا كيفاش طيب، هانتوما يعني ما شاء الله كيجي منموش ليكم. ودابا غندوق. راه هنا الفيديو ما استناش، هنا ان شاء الله غنبارطاجي معكم ديك اللي قلت لكم كندير على البرد ان شاء الله. وغادي دابا غادي نتعشاو ان شاء الله، تسالي العشاء وغادي نبارطاجيها معكم. وهانتوما معانا. كنتمنى الطبق الزوين يعجبكم، وما تنساوش ديروه، ولا عجبكم متنساوش ديروا لي لايك وسبسكرايب. واش غنقول لكم اخوتي، الصحه والراحه للجميع، ونتلاقاو من بعد. وها انا رجعت معكم من جديد كما وعدتكم. بطبيعه الحال حنا تعشينا بكري مع السبعة، ودابا غادي نبارطاجي معكم ديك القضيه اللي كنديرها. هذيك القضيه البنات اللي كندير هي هذه، انا هذه بالتجارب انا دايراها، وزعما كان ما كنتش مجرباها ما نديرهاش. هذه تقريبا هي قربت تسالي الشتا، هي هذه. هذا زيت البلديه، الزيت البلديه مع الشريحه والثومه. انا دابا كيف ما كتعرفوا انا درت الماء غلي، غادي ندير الثومه. هاد الثومه نقيتها بطبيعه الحال، هي هذه الثومه. غادي نديرها تبخر شويه، ما تبقى شاده في راسها، لان من بعد غادي ترقى. وغادي نغطيو، وغنجي معاكم الشريحه. كل واحد اش كيقول لها، اش كيقول لها الشريحه، اش كيقول لها الكرموس، كل واحد وكيفاش كيقول لها. المهم كرموس اليابسه، من الاحسن نقولوا الكرموس اليابسه باش كلشي يعرف. المهم بطبيعه الحال كنديروا لها هكا، كنحلوها غير شويه هكا. هانتوما شتي كنحلوها غير شويه هكا، وكنبداو نحطوهم. هانتوما شتي نحيدو هاد الرويز ديالها، وكندير ليها هكا. تنحلوها شويه صافي، تنمشيو معاها. هانتوما تحيدو هاد الرويز، كندير لها هكا بالموس، ندخل الموس شويه لداخل، كنحلها بحال هكا صافي. كنمشيو مع هادشي كامل تنكملو. دابا غادي نبدا نحطهم في الكسكاس يتبخروا شويه. كنحطوهم هكا صافي. كنبخروا شويه الثومه غير شويه، كنبخروا حتى هو شويه ان شاء الله. ملي غادي يتبخروا لينا شويه غادي نعاود نرجع معكم باش نكملوا الوصفه ديال البرد. ودابا غادي نشوفوا واش صافي. دابا غادي هانتوما شتي غادي بطبيعه الحال غادي نديرو هنايا الثومه ماشي تخليوها تولي هاريه، لا صافي. نطفيت البوطه كتبقى شاده حماوه ماشي. المهم كاينه عندنا الزيت البلديه، وانا البنات راه شوفوا باش تعرفوني راه كنستعملها. هانتوما نقول لكم واحد القضيه، هذه ملي انا كنديرها كنكون فيها شويه، كنصبح الصباح كنحس براسي الحلق ديالي ماشي هو هذاك، ولا غتداني الرواح ولا غتبدا لي الكحبه. بالاخص الكحبه كناكل وحده على الريق، راه ما نكذبش عليكم والله العظيم الا بحال كنكذب. هذه انا تقريبا
عندي شي دابا شي 4 شهور ولا هكا وهي عندي. دابا ملي كتقرب تسالي ليا كنعاود ندير قرعه واحده اخرى، فهمتي؟ لان فريمون انا كنديرها كنلقى عليها راحه بزاف. مجرد كتبغي تبدا لي الكحبه كناكل وحيده، راه ما نقولش لكم والله العظيم، غير جربوها ودعيو معايا، راه زوينه بزاف. ها نتوما الشريحه من طبيعه الحال هي تبخرات لينا. اش كنديروا كل شريحه في قلبها تومه، وكنمشيو هكا سخونه ما كاينش. هانتوما كنديروا كل شريحه قلبها تومه كله هنايا سخونه كاين معليش. نمشيو هكا ماشي مشكل. نتوما البنات راه مزيانه البارد، مزيانه بزاف حاجات، يعني ماشي شي حاجه اللي تخافوا منها ولا تقولوا زعما شي حاجه اللي غادي تضرنا ولا ما تضركم حتى شي حاجه. راه زوينه بزاف كاع، ماشي تا يعني الكحبه بالاخص الكحبه عرفتي انا كنحس راسي فيا شويه الكحبه كنديرها، ودائما تنديرها. كان جا عندي خويا وكان مسكين حتى هو كيدير هذا كينوض كياخذ شي وحده على الصباح تياكلها، تيقول لي هذه راه مزيانه بزاف. وعلاش لا ما نشاركاش معاكم؟ مع دابا كتعرفوا دابا الخريف كيكون مشاكل ديال البرد وديال الرواح الكحبه، فهمتيني؟ يعني مزيانه اي حاجه الواحد كتفيد الناس، علاش لا؟ الثومه والشريحه وزيت البلديه. بالحق زيت البلديه تكون معصوره على اليد، هذه اللي عندي راه ما مخلطه ما حتى حاجه، يعني راه زيت البلديه ديال يعني ناتورال، ما مخلطه ما حتى حاجه، ما فيها لا حتى حاجه، معصوره الحمد لله على اليد. ايوا هانتوما خوتي اللي كتعاني بالكحبه ولا الرواح ولا شي حاجه دابا هاد لابريود انا ديما خصها تكون عندي وقت البرد ضروري، ممكنش ما تكونش عندي. النماتي هذا انا بالنسبه ليا كناكلها ما عنديش مشكل، ماشي زعما تنعافها ولا شي حاجه، لا كان الصباح بكري كنوض ماشي دائما الوقت اللي كنحس براسي غيبداني الرواح او الكحبه او شي حاجه، الوقت اللي غادي يبداني الرواح ولا نحس براسي الحلق ديالي دارني ولا الكحبه كناكلها صافي. كنوض هانتوما الزويته بلديه حلقه صحه واو بحال جاب. هانتوما الزويته بلديه وغادي نبداو نكبو بشويه بشويه. كاين واحد السيده حتى هي كدير نفس هاد القضيه اللي كندير انا، كنا كنهضروا داكشي وقلت لها ودي راه مزيانه بزاف، وقالت لي حتى انا كنديرها، ولكن انا الفرق اللي بيني وبينك هي ماشي الفرق بالنسبه لي انا. كان عندي العسل الحره 100% كنت غندير فيها واحد 2 معالق ديال العسل الحره مزيانه، ولكن انا ما عندي العسل مزيانه، ولكن ما نقدرش الا ما كانتش حره ومتاكده بانها حره ما نقدرش نديرها بحال هذه الوصفه. المهم كنكتفي انا بهذا، وفي الصراحه والله العظيم جربوها بالنسبه للناس اللي كتجيهم كحبه قويه واللي كتجيهم الرواح ولا بالاخص الكحبه يحس براسو بنادم فيه الكحبه ينوض الصباح ياخذ وحده على الريق تيحس براسو مريض، ماشي زعما تاخديها. شوفي الحلق ديالك ماشي هو هذاك صافي كتبداي ومعلقه ملي راه حتى هاد الزيت هي هاد الزيت هذا كناخذوا معلقه منها هكا، راه تبقى هذه حتى 4 شهور 5 شهور تخافوش منها، يعني راه صحيه ما دير لكم والو. هذيك اللي كانت عامره بحال هكا انا ملي كيضرني الحلق ديالي ولا كيجيني الكحبه ولا هذا كنوض الصباح كناخذ وحده وكناخذ
شي معايا لقا ولا جويجات ديال الزيت ديالها، الزيت هذه ديال سميتو صافي. وكنكتفي بهاد القريعه. هانتوما خوتي خواتاتي، وهذه هي الوصفه ديالنا. كنتمنى انكم تجربوها وديروها، راه غتعجبكم بزاف، وبالاخص الناس اللي كيعانيو من الكحبه والرواح، وصحيه مزيانه حتى المناعه. كنتمنى هاد الفلوق ديال هاد النهار يعجبكم، وهاد الوصفه اللي درت لكم راه زوينه بزاف حتى هي، كنتمنى تعجبكم. وان شاء الله نتلاقاو في فلوق واحد اخر، وما تنساوش لي لايك وسبسكرايب، وان شاء الله نتلاقاو في فلوق واحد اخر.